هنعمل النهاردة ألذ وصفة دجاج تندوري ممكن تاكلوها في حياتكم. الدجاج التندوري من أشهر وصفات الدجاج العالمية، مميز جدا بطعمه اللذيذ وبلونه المميز وبنكهة المشويات أو بنكهة الشوي بتاعته، واللي دايما احنا عايزين نوصل لها ونوصل لنكهة المطاعم. هعرفكم النهاردة تتبيلة مميزة جدا للدجاج التندوري، يعني مش عايز أقول تتبيلة سرية أو حاجة، لا هي تتبيلة مميزة جدا هتطلع أحلى من المطاعم. وهنعمل كمان معاه صوص الزبادي الشهير اللي بيتاكل معاه وبيتاكل مع أي وصفة من الوصفات الهندية. هنعمله بطريقتين، في المقلاة بدون فرن، وهنعمله كمان بالفرن. بس قبل ما نبتدي الفيديو، لو اول مرة تشوفوني انا اسمي نادية، ما تنسوش تشتركوا في القناة ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. اول حاجة عاوزين نعرف انه في الوصفة دي احنا المفروض ان احنا نستخدم وراك او الرجول يعني بتاعت الدجاج، لانه في الغالب في التندوري بنستخدم الوراك فقط، ما بنستخدمش الصدور قوي، ولكن ممكن نستخدم عادي يعني لو ما فيش وراك هنستخدم صدور. هوريكم بس اهم حاجة علشان يطلع مستوي وجوسي من جوه، طريقه التقطيع بتاعته. طبعا المفروض ان هو يكون من غير جلد خالص. هنقطع 3 أو 4 قطعات كده على الورك من بره، والرجل كمان هنقطعها 3 قطعات، يعني قطعه من الشمال ومن اليمين ومن النص كده. وهنمسك المفصل ما بين الرجل وما بين الورك كده اللي هو الجوينت ده، وبعدين نروح قاطعين من عنده وننزل تحت نقطع الاورده اللي بتوصل اللحمه بتاعه الرجلين بعظمه الرجل، عشان الاورده دي لما تتقطع بتخلي السوا سهل جدا وما ياخدش وقت في السوا. هوريكم واحدة تانية ومش هتكلم كتير لانه هي المفروض تشوفوها ازاي بتتعمل. وده هيكون شكل الورك بتاعنا. طبعا هيكون مخلي من الجلد، واهم حاجه التقطيع دي. هنجهز بقى التتبيله بتاعه التندوري. اهم حاجه في التتبيله دي الزبادي، طبعا عايزين زبادي ويكون ما فيهوش ميه او سوائل كتير. هنحتاج كوبايه من الزبادي او علبه زبادي، هنحط عليها معلقه كبيره من الكزبره المفرومه ومعلقه كبيره من الفلفل الاحمر الكشميري او البابريكا او الفلفل الاحمر العادي الحلو، يعني اي فلفل احمر. لو ما فيش الكشميري هو يفضل دايما الكشميري، ولكن لو مش موجود يبقى نحط اي حاجه تانية غيره زي البابريكا او الفلفل الحار او الفلفل الحلو العادي. نص معلقه صغيره من الكركم، مش هنزود من الكركم كتير. معلقه كبيره من بهارات الجرام مسالة. الجرام مسالة دي بهارات هنديه، انا شرحتها قبل كده في كذا فيديو وقلت ان هي بتتكون من كذا نوع من البهارات، ممكن ان احنا نطحنهم ونعملهم في البيت، بس هي بتتباع في السوبر ماركت وخلاص، يعني منتشره جدا. الجرام مسالة هتلاقوها موجوده مع اي بهارات في اي سوبر ماركت، وهتلاقوها موجوده عند العطار. لو مش متوفره هكتب لكم تحت المقادير او البهارات اللي بتتكون منها الجرام مسالة، وكمان ممكن تستغنوا عنها. وهنحط عليه معلقه كبيره من معجون الثوم او الثوم المفروم ناعم، ومعلقه كبيره من يفضل طبعا معجون الجنزبيل، لو مفيش يبقى جنزبيل مفروم، وعصير ليمونتين من الليمون الاخضر المزز ده اللي هو بيبقى فعلا نكهته قويه قوي او طعمه لاذع. والمكون بقى اللي هيخليها فعلا زي المطاعم المستردة، هنحتاج معلقتين كبار من المستردة وزيت، يعني مستردة وزيت اهم حاجه، وربع كوبايه من الزيت، اي زيت مش لازم زيت زيتون، لا ممكن زيت ذرة او اي زيت نباتي عندكم. هنحتاج بقى نص معلقه صغيره كده من الفلفل الاسود طبعا عشان الزفاره، والملح انا بحط معلقتين صغيرين من الملح. واهم حاجه الوان طعام حمراء، ده اللي بيدي اللون الاحمر، ده اللي بيعملوه المطاعم علشان يطلع لونه احمر كده. هنحط نقطتين كده من الوان الطعام الحمراء، انا بستخدمها الوان طعام سوبر جيل، نفس الوان الطعام اللي انا بستخدمها في الريد فيلفت، ممكن تحطوا الوان طعام بودره، اي الوان طعام مش بتفرق يعني. وهنحط بقى التتبيله بتاعتنا الجميله قوي دي على الفراخ بتاعتنا. انا هحطها كلها بس هسيب منها معلقتين كبار على جنب علشان احط عليهم ميه واغلف بيهم الدجاج وهو في الفرن، لان انا هعمل في الفرن حبه وهعمل في المقلاة حبه. طبعا مش محتاجه ان انا اقول لكم ان احنا لازم نغلف الدجاج كويس ونحط التتبيله دي في القطعات اللي احنا قطعناها، يعني القطع اللي احنا شرحناها دي ندخل التتبيله جواها كده وهغطيها وادخلها التلاجة بقى. طبعا يفضل تقعد 2 3 4 ويا سلام بقى لو من قبلها بيوم يبقى احسن طبعا بكتير، بس ممكن تحطوها 2 3 هيبقى حلو جدا. هنبتدي بالطريقه الاولى، الطريقه الاسهل. في المقلاة على النار هنحط 3 معالق كبيره من الزيت، وطبعا هنحمي الزيت يعني يبقى يعني نحطها تعمل تش كده اهم حاجه.
اهم حاجه ان المقلاة دي تكون غير لاصقه علشان ما يلزقش فيها. وهنديله بقى صدمه من الناحيه اللي هي الوش بتاعه، وبعد كده نقلبه على الناحيه التانية نديله صدمه الناحيه التانية، يعني نديله لون من هنا ولون من هنا. وبعد كده طلعته بره. بالنسبه لي انا ما بحبش الحاجات السوداء دي، بتبهدل الدنيا وبتخلي الحاجه محروقه وشكلها مش حلو. هنضف بقى الطاسه بتاعتي كده واشيل كل الحاجات المحروقه دي وادلق كمان الزيت الزياده ده. وبعد كده هرجع الوراك بتاعتي واغطيها وهدي النار تماما واخليها بقى تنزل ميتها وتستوي في الميه بتاعتها. لقيتوها ما بتنزلش ميه، حطوا لها 3 معالق او 4 معالق من الميه عشان تساعدوها انها تنزل ميه وتعمل بخار وتستوي. زي ما انتم شايفين هي نزلت الميه بتاعتها. هقلبها بقى على الناحيه التانية واغطيها. طبعا ما بين كل قلبه والتانية 10 دقايق، يعني نغطي ونسيبها 10 دقايق ونغطي ونقلب ونغطي ونسيبها 10 دقايق لحد لما تستوي تماما. هي تقريبا اخدت نص ساعه، كل شويه اقلبها. دلوقتي بقى نضفت الطاسه برده من الحاجات السوداء اللي نزلت دي. لو لقيتوا عليها من فوق اي حاجه سوداء حاولوا تنضفوها، ما تخلوش في حاجات محروقه كتير عليها، يعني حاولوا لو في بهارات لو في جنزبيل لو في حاجه لا نضفوا. وخلاص هي كده استوت. هحط فحمايه في ورقه فويل، وفحمايه دي طبعا مولعه، ونحط عليها نقطتين من الزيت ونغطي علشان بس تاخد ريحه الشوي. ودي طبعا الطريقه التقليديه والعاديه واللي كلنا عارفينها، وكنا دايما نعمل بيها الكفته ونعمل بيها اي حاجه عايزين نديها طعم او ريحه الشوي. دلوقتي بقى هوريكم طريقه الفرن للناس اللي عايزه تدخلها الفرن. هنجيب صينيه ونحط فيها ميه وهنحط عليها شبكه من فوق ونحط عليها الوراك بتاعتنا. وطبعا عشان هندخلها الفرن، الفرن بيحرق الحاجه بسهوله، فهحط الفرشه في ميه كده وانضف البهارات من على الوش كده علشان ما تتحرقش، لان البهارات لو فضلت كتل كده هتبقى في كتل سودا على وش الوراك اللي هي داخله الفرن. بالذات الفرن ناخد بالنا من النقطه دي. انا ما كنستش الوراك خالص من التتبيله، ولكن بس شلت اي كتل من البهارات من على وشها. وادخلها الفرن على درجه حراره 220 والفرن سخن، وهسيبها نص ساعه مقفول عليها. وبعد نص ساعه هطلعها، والمعلقتين اللي انا شلتهم على جنب من التتبيله حطيت عليهم شويه ميه، وابتدي ان انا ادهن الفراخ بالميه والتتبيله دي علشان تفضل طريه وجيوسي وتبقى من بره مقرمشه ومن جوه طريه. طبعا انتوا عارفين الفيديو بتاع الفراخ المشويه اللي احنا عملناها قبل كده نفس الطريقه كده، ولكن دي مش هتاخد في الفرن ساعه ونص او ساعتين، دي هتاخد في الفرن يعني 45 دقيقه بالكتير قوي ساعه، بس ما اعتقدش انها ممكن تاخد اكتر من 45 دقيقه. ويعني هتتابعوها كده لحد لما تلاقوها استوت وخدت لون، وبعد كده تطلعوها. دلوقتي بقى هنجهز سلطه الزبادي اللي انا بموت فيها. انتوا عارفين انا بعشق سلطه الزبادي. حطيت يعني علبه زبادي وعليها نص كوبايه من اللبن الرائب، معلقه صغيره من الملح، ونص معلقه صغيره من الفلفل الاسود، وهحط عليهم خيارايه مبشوره بالمبشره كده. لو ما فيش على فكره لبن رائب حطوا لبن حليب عادي، انا بس عايزه اخفف الخليط ده، واللبن الرايب بيبقى فيه نكهه كده برده مميزه. ممكن تحطوا عصره ليمونه كده علشان تدي نكهه اللبن الرايب. وخلاص كده كل الوصفه خلصت، يعني اللي اتعملت في المقلاه جاهزه. واول ما بطلعها كده وهي سخنه بدهنها ب يعني دهنه زيت او زبده علشان تديها لمعه وتديها نكهه برضو. شايفين شكلها بقى ولونها عامل ازاي؟ يعني لونها يجنن، والريحه بقى مش عايزه اقول لكم يعني قلبت الدنيا. طبعا انا بحب الرز المبهر جدا، انا كنت مقدماها مع رز مبهر بالخضار، بالجزر والبسله والفاصوليا والذره وكده علشان الولاد. بس عايزه اوريكم شايفين شكلها عامل ازاي بقى، قد ايه مقرمشه من بره ومن جوه طريه وجوسي خالص. هوريكم شكل الورك وانا بفرتكه كده بكل سهوله. سلطه الزبادي طبعا انا لا يعني ما اقدرش اعيش من غيرها. يعني انا ما اقدرش اكل اي حاجه من الحاجات دي من غير سلطه الزبادي. شايفين بقى الورك يعني متبهدل خالص كده وطري من جوه خالص، والواضح جدا ان اللحمه بتاعته من جوه طريه ومستويه ومن بره مقرمشه، وريحتها وطعمها والتتبيله متوغله فيها. دي بقى اللي احنا عملناها على النار من فوق، واخده لون محرمش شويه علشان اتحمرت في الزيت. شكلها برضو جميل. وانا عن نفسي يعني دي بس كانت باينه عشان محرمشه شويه، الباقي بقى انا اتلخبطت ما بقتش عارفه مين فين، يعني كنت باكل مش عارفه دي اللي كانت في الفرن ولا اللي كانت على النار. الاثنين طعمهم زي بعض، الاثنين طعمهم حلو وجيوسي ومقرمشين من بره. وبس كده، اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش تجربوا الوصفه وتنزلوا تطبيقاتكم على الجروب بتاعي على الفيسبوك، واشوفكم ان شاء الله المره الجايه في فيديو جديد.